السلام عليكم، كيف الحال؟ معكم راجنر. مقطع اليوم لعبة GTA San Andreas، ان شاء الله تعجبكم. حبيت انزل عنها، كثير عجبتني هي صراحة. ححط عليها سلسلة اذا شفت عليها دعم انه العبها كتختيم وهيك، انه العاب يعني كيف اقولكم، مو العاب قصدي المهمات العبهم تختيم، يعني كل مهمة هيك انزل عليها مقطع او مهمتين. وبس يلا نبدأ، ولا تنسونا من like والاشتراك. يلا نبدأ أول مهمة. هلا في مهمة هاي أنا ختمتها كتير من قبل، لعبتها كتير عجبتني. الصوت هاي أتوقع فيها هيك طقطقة كتير كتير عجبتني، فقلت بصور عنها. نروح على المكان ونرجع لكم. طيب هيك وصلنا المكان، فيها كثير طقطقة، بنكون بمول أتوقع هيك. ناخذ هلا أسلحة، أخذت أسلحة easy مش زي فار. تعال انت وياه. CJ, take the right and cover my ass. Keep it up, baby. That's my dog making y'all pay. لا لا لا، أنا درعمت كثير. اسمع هدوها شوي. ايوه ما نسوي، اعطيني درع. خلص اخذ الدرع. نروح هون عند الباب. ايوه كلها طخطخة. لا خلص الشتاء بالسلاح. ليش هيك؟ رح تموت انت وياه. والله بستنى. Time to return the favor, baby. Get on. هلا بالدراجة بس بقيم عليهم. بقيم عليهم هلا. ايوه ايه حلو. والله ال aim. لا aim. Aim مضروب. هون في ناس. بيموتوش. موت. مستحيل aim ي انا هيك. طخ فيه. نسيبك. تعال انت وياه. والله ال aim فيها زبالة. حلو حلو قربنا. طيب هلا بتنزل شاحنة صح؟ أنا كنت كثير بلعبها من قبل، ختمتها بس زمان ما لعبتها، يعني منزلها جديد. كثير كثير لعبة بحبها أكثر من Grand V. هي okay قديمة بس حلوة. موت. وراي وال كيف فجروا. دي ما بيموتوا. حلو، مش عارف انا aim ي ولا ما بيموت ولا ايش. طلع طخ فيه. جلدتهم جلد. الفيديو. شو بطل الفيديو؟ اللقطة 3. ما علينا. Nice one, CJ. Here we go. Man, I used to hate this tunnel when we was kids. Hey, we can reminisce later. We still got company. Don't these guys ever give up? We lost him, Smoke. خلصت. Man, we better أتوقع split صح؟ up. حلو. I'll take it another block and dump it. Man, that was some crazy shit back there. Yeah, for sure. Listen, we can't hang around here. I'll see you later, homie. Much love, زمان baby. كيف وصلت صح؟ زمان كنت أقعد سنة عليها قد ما هي صعبة، كنت noob كثير. طيب نيجي للمهمة اللي بعدها، هي يعني حلوة. كيف بدينا المهمة الثانية؟ هي عن سباق، فإن شاء الله أجيب المركز الأول. إذا جبت المركز الأول بفوز سوطة. الأخير اللعبة. ابعد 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 يا هم بدرسوا والله. علم انت وياه. ايه انت وياه وين رايحين؟ بدو حلو قدام اثنين. سياحتي المشكلة مو كويسة. شرطي معلش شرطي، بعدين بتفاهم معك. خلص الفيديو، خلص الفيديو بتفاهم معك. okay حبيبي، ان شاء الله ما اندعس. صرت الأول بسهولة. هيك شوي على شمال نكمل، نعطي تخميس هيك شوي على شمال، بعدين ندعس هذه الشرطة تلحقنا ونطلع طلوع، نحط S. بعدين شو نعمل؟ شوي هيك brake، شوية brake هيك بس غلط أنا، وادعس بنزين يا كبير. كيف؟ من وراي. لا لا لا، شو عملت؟ يا الله والله كنت حاس. خلص الأول نروح GG رجوع. وي GG فزت. فزت 1000، بس 1000. حرام عليكم. شو يا منامي؟ بدري اعطوني سيارة. هاي سيارة سوداء كثير حلوة. ايوه هاي هاي هاي. تعي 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 تعي. هربوا الحيوانات. والله GG. بس يا اخوان يعني وصلنا لنهاية المقطع. لا تنسونا من ال like، وبدنا ندعم على هذا المقطع يعني، لانه انا اللعبة صراحة عجبتني كثير، و اذا بدكم انزل عليها اكثر واكثر احكولي كمان شو بدكم العاب تانية العبها بالتليفون، لانه صرت انوع يعني. فورت انا كثير زهقت منها، وفي ناس يعني زهقوا منها وبحكوا لي خلص نوع، فانا صرت انوع وبس يعني. لا تنسوا ال like والاشتراك، وبس مع السلامة.